أنشطة الدورة 13 للجامعة السينمائية اللي كتحتضنها جديدة. عندنا على مدى اليومين، اليوم وغدا إن شاء الله، عندنا دورات تكوينية في كل من السيناريو، الإنتاج والتحليل الفيلمي. حوالي 60 مشارك في الإجمال اللي كاينين معنا. هاد 60 مشارك فيها ممثلي الأندية السينمائية اللي حاضرين معنا، الضيوف ديالنا في الجديدة، ممثلي الأندية السينمائية على الصعيد الوطني، معنا ممثلي المديرية الإقليمية للتعليم. هذا من ناحية. من ناحية أخرى عندنا ورشات في السيناريو وفي السيناريو في الإنتاج، والهدف من هاد جوج الورشات هو تكوين des futurs réalisateurs، des futurs DOP، donc الناس اللي غادي ان شاء الله نقدروا غدا ولا بعد غدا نلقاهم des réalisateurs، نلقاهم des directeurs opérateurs. donc هذا هو الهدف الاساسي من هاد الورشتين ديال الانتاج والسيناريو. هاد الورشة هذه كان الهدف منها هو التناول ديال المراحل اللي كيمر منهم الفيلم، خاصة بالنسبة للاندية السينمائية والجمعيات اللي كتبغي تنتج افلام وكيكون عندهم جهل بالقانون، او انهم كيعتبروا بان القانون كيطبق غير على الشركات الانتاج ولا سميتو. وفي نفس الوقت عطيتهم واحد الصورة على العمليات التقنية اللي كيمر منها الانتاج، بحال كيفاش كدوز، بحال ال repérage، بحال plan de travail، feuille de service et cetera. وهضرنا في نفس الوقت على العلاقة ما بين السيناريو وال découpage technique.